الخواتم، ردوا البال صحاب الخواتم، صحاب الخواتم الكبار، حجره حمراء، حجره خضراء، حجره زرقاء، مشبكه من الجناب، المهم داير خاتم. هذاك الا بالك ما كديريش ليه السلام عليكم، كديري راسك الو نعم انا جاية انا جاية j'arrive j'arrive، ولا من وقت تسلمي عليه ولا تشوفي فيه ولا تجلسي حداه اكثر من 5 دقائق. Déjà c'est moche، ولكن هادي راه معروفة depuis très longtemps. d'ailleurs ملي كتكتب هادشي عند شي فقيه، حكا الرقيه، حكا يحيد لك السحر والتابعه، كتلقاي داير الخاتم، كيكونوا دايرين الخضرة في الخاتم، كيسلم عليك، كتجلسي حداه، كترفعي، كيقول لك لا. هادشي كاين. يا كتثقوا بالسحر يا ما كتثقوش بالسحر، شغلكم هذاك. انا كنقول لكم question d'énergie، question مادة مهلوسه كتفابوريزا، دبر راسك، فهمها as you want، فهميها كيف ما عجبك. هذا هو ال plan. اللي داير شي خاتم ما كنجلسوش حداه وما كنسلموش عليه. السيدة قطعت معاها دابا واصله اكثر من 50 مليون ديال النصب والاحتيال باسم الحب، وداير ليها فيها comme quoi في الاول قال انا خدام في ديك اللعيبة اللي كتخلعنا حنا في المغرب بحال البوليس، وكاين بزاف اللي كنهضر في ديك البلاصة وانا خدام فيها والو، يسبق لك انا خدام في ديك اللعيبه. كتقولي لي انا مع شي واحد مهم، ما كتقدريش تخسري معاه حيت هو مع البوليس ولا مع شي حاجة كتشبه البوليس، كتكوني déjà مسبق لك الخلعه. هزات الكريدي الاول والكريدي الثاني وال salaire كيتحط، وكل مرة كيقول لها عرفتي اش قال لها؟ خصني نشري واحد الطياره، واحد l'affaire، هذوك الطيارات الصغار، باغي نشري طيارة ندير بها projet انا واحد الدري صاحبي، وغنعوضك على كل شيء. بغيتي نرد لك الفلوس اللي عطيتيني، دابا خصني نبيع الطياره. خاصني الطيارة فيها مشكل في الموتور، باش نصاوب الموتور الطيارة خاصني 10 المليون. زادت واحد شوية، قال لها دابا تقريبا بقات لي 5 وغنرد لك فلوسك كاملين. donc كاين قال لها راسها غنعطيك ديك الخمسة باش يرد لي الفلوس كاملين اللي عطيتو. شوفوا شوفوا التطنيقه كيفاش دايرة.